بيكو في سلسلة جديدة اسمها احزر، نفس احزر ال YouTuber واحزر المشهور، واول حلقة راح تكون احزر ال YouTuber او احزر المشهور مع لانا ولين. لا، لانا ولين، لانا لين ولانا. تأشرة واحدة قول لانا. okay، لانا ولين. في هاي الحلقة جبنا لانا ولين علشان نلعب معاهم تحدي احزر ال YouTuber. اللي يتابعني يعرف ايش كثر احب العب لعبه احزر ال YouTuber احزر المشهور، بس الحين غيرنا البرنامج وعملنا برنامج جديد، عندنا 6 متسابقين، واحد منهم راح يكون ال YouTuber الحقيقي وراح يلبس قناع وزي كامل تنكري، فخلينا نشوف اذا لانا ولين راح يعرفون معاي من ال YouTuber الحقيقي. wow wow. شو هذا؟ ليش انت شايفه؟ مو على اساس اقنعه. هاي يمكن احلى شيء اشوفه. انا كيف بدي اخذ هلا بجدية؟ كيف بدي اخذ بجدية هلا صح؟ هلا والله. لا لا حيتكلم، لا حيتكلم، لا حيتكلم، لا حيتكلم الحين. okay، لا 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 تغشين، لا تغشين، لا تغشين. okay. ضفدع ارفع راسك. لا لين لين. لا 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 تغشين على الضفدع. لا wait، شو هذا؟ انا حافظ ضفدع، ضفدع اطلع تحية. انا الضفدع وانا ال YouTuber. ايوه. عرفنا. انس الشايب. لا مستحيل انس قصير. انا شاكه يا بالثعلب يا بالضفدع، ما بعرف ليش هيك حاسس فيهم شيء YouTuber، يعني كاني بعرف مين الضفدع. انا حاسس حالي بعرف الارنب. انا شاكه بالضفدع والبطريق والارنب. لا لا شكي شكي في الموضوع. طلع فيني الارنب. يا الله كثير حلو الموضوع. ورا please، ورا please. البطريق مسالم قاعد. حتى النسر. البطريق ليش البطريق يتضارب مع الارنب؟ ليش ليش؟ يا الله بضحك. صراحة من شكلهم أنا شاك في الأرنب والبطريق والثعلب، حاسس هذولين الثلاثة أحسهم فيهم شيء مألوف، فيهم شيء مألوف. يعني كيف اخذين كلهم وجه؟ لما ياخذوا وجه بحسهم مشهورين. شيء كلهم مستحيل. okay، على الشكل من بدايتنا خلينا نتعرف عليهم. انا الثعلبة وانا YouTuber. أنت ثعلب؟ ايه. okay. ايه سوريا. يا خلينا ناخذ البطريق، بطريق بطريق، خذ المايك. اصحابي وصحباتي هنا. ايوه ليش؟ انا البطريق وانا اليوتيوب. هلا والله، كيفكم؟ ايوه ليش سكتة؟ okay okay، خلينا ناخذ ال monkey. ال monkey خجلان. بخير بخير. okay لا okay لا اخر شيء. لا الارنب، الارنب بده يحكي، بدي الارنب يحكي. انا hi، انت ارنب؟ okay okay، اطلع اطلع الثاني. ارنب ولا كيف بده يحكي مبدئيا؟ انا بقول hi مكان لبناني كانه. هو فيهم ايه؟ مش فاهميني؟ نعطي النسر. انت صقر او نسر؟ انت نسر او صقر؟ صقر؟ انت صقر صقر؟ والله اللي ما يعرف صقر يشويه. okay خلينا نشيل. نشيل احسن. okay لا تتكلمون. من الاشكال اللي موجودة حولنا. okay من تحسون تصرفات تصرفات YouTuber؟ ارنب. الارنب ومن بعد؟ بطريق. البطريق. انا حتى احس الثلاثة وياهم. انا حاسه حالي استبعدت البنات مبدئيا. الثعلبه حاسس اني عارف تصرفاتها. هاي ال monkey احسها مستحيه. وحتى على هون كاتبه انا كمان قرد. انا شطبت الثعلب والنسر والصقر. ما في TikToker او influencer بشكل عام بيخجل. لا okay احنا في هاي الجولة لازم نطلع احد فيهم. دغري دغري هلا. yes yes. من على الشكل والتصرفات. وانتم بعد العبوا معنا اللعبة، خلينا نشوف ويا بعض اذا تقدرون تعرفون من ال YouTuber. لا تغشون من الحين، اكتبوا لي بدون القرد. القرد. طب ليش؟ لا لا بس واحد. طب صقر. صقر صقر ولا القرد؟ صقر. لا لحظة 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 لا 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 ارجعي ارجعي لا كنا رح نطلع القرد بس حسيت حالي زعلت عليها لانه بنت مثلي مثلها. اوه لا ما طلعك ما طلعك ما طلعك، زعلت عليهم انا، زعلت صوت. يا الله غريب الوضع. لا تكوني بنت انا صح. okay نطلع الصقر. لا الصقر لا لا من ليش؟ لا بالعكس انا الصقر صقر. انا حاسه لفي شوي هيك. الكعب، انا حاسه بالكعب ما اتوقع. المفروض نطلع القرد لانه حسيتها كثير خجولة، يعني ما احسها، ما حسيت تصرفات YouTuber، بس زعلت عليها فطلعنا الصقر. اسف خلص يلا الصقر. لا ما بعرف، استنوا، متأكدين؟ لا بدون ما نشوفك، بدون ما نشوفك. bye sorry. bye bye. okay الجولة الأولى طلعنا أحد. بس يا زلمة بس. ضفدع ضفدع. okay الضفدع اختار أي تحدي تيك توك، أي شيء حتى لو ما في music ولا شيء، بس سوي لنا التحدي الحين. جو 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 جو. okay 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 خلينا نحط حقه. yep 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 yes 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 yes. انا عملت احسن ترند. okay بطريق. اي تحدي هاي؟ قاعد يسوي makeup tutorial؟ makeup tutorial؟ لا شنو؟ ايه ايه عدل. Get ready with me. انت شنو؟ عم يغني غنية يمكن هو بس عم يمثل. عطى المايك، عطى المايك. لسه للحين ما بدأت، بس أظبط شعري، أظبط هدومي، الحين ببدأ. اخذ المايك. يلا ابدأ 1 2 2 3. العب العب. okay هذه طبعا. okay شكرا شكرا لك يا جماعة كثير غريبين. yes okay. ال monkey monkey monkey. شو هاي داي بس اعرف شو كانت الغنية. chicken. آرام سام سام قولي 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 قولي. okay ثعلب. شنو؟ again؟ أغنية أغنية غنية؟ غنية. واحد مشهور في التيك توك. okay. منك كل شي ناقصنا زيت تغيري بلاد. شكرا. مين بتضحك عليك؟ شنو غنت؟ غنية الشامي. الشامي؟ بيت مشاعر okay. اللي بعيتو. okay. تحكي عني بريد. اي. اي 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 اي. يلي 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 تعالى تعالى تعالى. على الرقصات، يلا خلينا نقيم ويا بعض. okay عادي ابلش؟ يلا بلش. so القرد yes لازم هاي الجو ينخف. ليش؟ لازم، لانه مش مش جو يوتيوب ولا يوتيوب ولا تيك توك ولا. تخيل تطلع اخر شيء YouTuber. مستحيل. لا تتكلمين. طلعت بدون اي شيء كلام، بدون ما تصير بتطيح راحت. لا لا ما بنمزح. لا لا ما نمزح ما نمزح ما نمزح. okay صح، ال monkey كان لازم يطلع ضروري. بس ليش طلعت بدون ما احنا نصور؟ لانه عارفه حالها. لا عارفه حالها هي. حتى ما خلت لنا نصور حقها. بحس مشهور يا الارنب يا البطريق. يا البطريق؟ بس بحس اكثر الارنب شوي. انا حاسه مش الارنب، البطريق. بقى عندنا ثعلب وبطريق وضفدع وارنب. يوم عملنا تحدي التيك توك صراحة انا ما عرفت شنو اللي صار، الكل جاب العيد، يعني لا الارنب يعرف يسوي شيء ولا الثعلب يعرف يسوي شيء ولا البطريق، انا مو عارف من فيهم ال YouTuber، شكلهم كلهم يمكن YouTubers ولا واحد منهم TikToker. شنو اللي قاعد يصير؟ اغرب فيديو صار بحياتي. اعتقد لا لا ما ادري انا شو عم تعملوا يا جماعة. بس خلينا نشوف الجمهور خلهم بعد يكتبون في ال comment. صحيح، هم يتوقعون. انتم معنا، انتم عم تحزروا معنا، انتم قاعد تلعبوا معنا لان احنا ما نعرف من، واكتبوا لنا تتوقعون من اصلا المشهورة والمشهوره اللي كانت موجودة، وده اختيارات لصح او غلط. في هاي الجولة راح نختار نسالهم سؤال، okay؟ هاي السؤال انا احس علشان نعرف شلون انشهروا. okay؟ فراح نسالهم سؤال كيف بدأتوا مسيرتكم، طيب okay؟ يلا. طريقتي. نبدا من الثعلب؟ يلا الثعلب. يلا من الثعلب. الثعلب، الثعلب. بديت اللايفات، يعني افتح لايفات اطلع videos. ما سمعت شيء ولا شيء. مرة ثانية. بديت باللايفات. باللايفات على التيك توك؟ ايه، افتح guest واطلع اصدقائي معي. okay كملي. شوي شوي طلعت مع ناس مشهورين وكنت تزيد المتابعات اكثر واكثر. اكثر شخص يعني. بدأت لايفات مع ناس وصارت مشهورة شوي شوي وانشهرت على تيك توك. خطر على بالك حدا؟ okay هلا احنا ما رح نحكي مين بنحزر، بس بنخلي اكتبوا الاسم. اكتبوا الاسم، اكتبوا الاسم. لازم اكتب، ما بدي اكتب. لا اكتبوا الاسم انا بشوف وياكم. اي والله ايه ما هيك حسيت. okay حسيت. okay شوي شوي طلع على التيك توك وبعدين اشتغلت على الانستا، طلع على الانستا كمان. okay okay شكرا. بطريق. بطريق ما تبي تتكلم؟ بدنا البطريق. تكلم يا بطريق. ايوه يلا انت يلا. بطريق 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 بطريق. العب سوي لهم رقصة البطريق. اي تهور البطريق، تهور. تفضل. okay يا بطريق. yes جاهزين. سامعيني كويس. مصري كويس. وصل. لا تسمعي صوتي ولا تشوفيه. ما تسمعي صوتي ولا تشوفيه. انت كيف انشهرت يا بطريق؟ الحين تشوفيني ما بتسمعيني وصل؟ سامعيني ولا لا؟ okay بالبداية بديت بفيديو من هي يمكن 6 7 سنوات. 7 سنوات. بعدين الفيديو صار مشهور واتشاف، ساعدوا ناس كتير. بعدين للحين الحمد لله عندي 3 مليون. أول شغلتي كانت فيديو على التيك توك من 7 سنين. طيب ضفدع يلا. لا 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 لا. افهموني بقى، أنا اليوتيوبر. صوت ضفدع عن جد. قرب قرب المايك. فوته. ايوه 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 اكيد. حطه من فوق، حطه من هني. ايوه ايوه صح، ارنب صح، ارنب صح، ارنب. اسمع، وقف جنبه. خصوصيات الناس. أنا شو أنا هذا أكيد لا. جزيل بدايته كانت إنه بيحب الأكل والسفر، وكان بيعمل محتوى أكل وسفر، وبلش من 5 سنين. شعرت بمحتوى السفر وال vlogs. كم عنده على يوتيوب؟ كان بالاول بصرف على المحتوى من جيبه، بعدين جيبه، بعدين لما انشهر من اول reel جاب 3 مليون، بلش يجي اعلانات تسفره وتوديه وتطعميه وشو. انتوا عاوزين مترجم ليا؟ طبيعي. عنده على الانستغرام 1.7. ده المترجم عاوز مترجم. okay ما اقتنعت. وانا عاوز مترجم للمترجم اللي يترجم ليا، وانتوا عاوزين مترجم حتى تفهموا اللي انا اقوله. يعني لفتوها لفتوها وحطيتوها براس المترجم. المشكلة بالمخرج وبالمعد وبالبطريق اللي ما بيعرف يحكي وبالضفدع اللي ما بيعرف يحكي وباحمد اللي ما، لا احمد بيعرف يحكي، بس المشكلة باحمد كمان. يا الله. YouTuber و TikToker. okay بس لا لا الضحك يا الله. الكوميديا وردات فعل غير متوقعة. لا لا اقسم بالله. okay 2 مليون. okay صار محتوى. okay ما سمعت اخر جملة شوية؟ يعني محتوى كوميدي. وانا اللي شهرني ردات فعل غير متوقعة. اللي شهره ردات فعل غير متوقعة. ردات فعل غير متوقعة. ردات فعل غير متوقعة. كيف يعني؟ ليش كل شوي يجي يخوفني؟ ما عندي العاب. لا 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 سكت سكت سكت. هيك يعني ردات فعل غير متوقعة، اجاني جواب دغري. مبدئيا الارنب عم يحاول يخوفنا، بس الحمد لله انا ما بخاف، انا قوية. ليش مستفز يا زلمة؟ يا ولد خلاص رح استبعد الارنب. لحظة، أنا عرفت من الأرنب. مستحيل. لا برهوم، برهوم وأخوه. لا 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 برهوم ولا أخوه. خلينا نطلع الثعلب. لا خلينا نطلع الضفدع. الضفدع ما قاعد يسولف. كمان موافق. ما قاعدين نسمع منك شيء يا ضفدع. الضفدع لا ما بعرف إذا عم يحكي ولا لا، ولا عم يفهم علينا ولا عم نفهم عليه، بس مشينا له. مع اني كنت حاسه انه الضفدع هو ال YouTuber، بس طلعناه لانه ما عم بفهم عليه ولا عم بسمعه ولا هيك، فحسيت انه ما له علاقة فينا يعني. انا ماشي. bye يا ضفدع، المرة الجاية اتكلم صح. اسف اذا كنت انت YouTuber. معلش اشوف shoes ك، معلش اشوف shoes ك. لا ارنب please. لا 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 please. لا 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 تخلون اي شيء الحين يعرفنا عليهم. بس ال shoes يعني هي لان عرفنا هي مش هاي معنا شاك، بس احسها لا. انت اخي؟ لا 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 مصطفى اسمراني، هو ابيضاني. خلينا نتوقع. انا اقول الثعلب، ما احس انه تحسون يشبه شخصية احد. طب اذا كانت مين بتتوقعوا يعني؟ من تتوقعون؟ طريق. انا بحس مو شخصية تيك توك بعرفها، بس الحكي اللي قالته مقنع شوي. صح. ممكن تكون هي المشهورة. هي المشهورة، أكثر واحدة فيهم كلامها كان مقنع صح؟ منطقي منطقي، بس تحسونها من؟ كلام الثعلب أكثر شيء قنعني. ما بعرف هاي تحسونها المشكلة. يمكن تكون مشهورة بس على التيك توك مش اليوتيوب، فيمكن تكون من جد مشهورة وفي أحد YouTuber، فيمكن هم جابوا لنا TikToker و YouTuber في نفس الوقت. معقول في اثنين؟ yeah بس احنا قالوا احذر ال YouTuber، ما قالوا احذر المشهور. هلا ليش قاعدين معهم وقت؟ لازم تركزوا انتوا شوي. ركزوا. بحس لا ما بعرف ليش هيك. ان شاء الله قديت ولا بس ما تقولي. لا والله اشري. yeah كم طولك؟ طريق متر و 72. ما شاء الله ما شاء الله موديل. معقول موديل؟ يعني ما شاء الله مو انت عن جد. زعل زعل زعل. طريق. بس شكله cute والله، شكله cute. لا بس اقتنعت. يا الله. سي سي. انا شوف على فكرة من الوقت ببين مين المشهور، انا حاسه الارنب. الارنب. لا. okay، كل واحد منكم يقول لنا مقدمته ويحاول يقنعنا نشترك في قناته. طريقته. okay، طريقته. ابدا يا ارنب. صوت واضح. سامعينك. سامعينك سامعينك. بيعرف يمسك مايك. سامعينك يلا. Hi guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن شو؟ هاي مقدمتنا يا جماعة. عم تقلدنا ولا هاي؟ okay، قول لنا اعملوا like واشتركوا بالقناة و subscribe. يلا okay، قولها شو. قبل لا ينتهي المقطع انسوا like، اشتركوا بالقناة على زر الجرس. لحظة، انت لانا؟ شفتي قولي؟ انت لا، انت مو لانا؟ انا لانا، انا. وهي من؟ ملمس انسخ يا جماعة. يطلع fan حق لانا ولين من هذا. يلا يا بطريق. سابق. عطنا مقدمتك وقول لنا اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وال like. طريق. طريق. يا رامز. ليش صوته مبحوح مفروض؟ بس قول لنا اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. ليش؟ لك في اشياء غريبة عم تصير. احلام العصر. أنا دايما لما أعمل فيديو يعني بكون بس بعمل make up فرد وقت وأحكي. ها؟ يعني مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. لا لا لا، دقيقة دقيقة، في شيء غلط، في شيء غلط. شوي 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 شوي، لحظة. الركضة الركضة مألوفة. ارجع. أنا كنت شنج بالضحك. عطى بطريق بطريق، عطها المايك، عطها المايك. أرنب، صل على النبي، صل على النبي يا أرنب. صراحة في هالجولة أنا محتار وما أعرف من فيهم راح يكون ال YouTuber. احترت بين البطريق وبين الأرنب وبين الثعلب. من ال YouTuber؟ يلا اعملوا لي متابعة، اعملوا like، ولا تنسوا على الجرس. سمعتوا كلامها، اشتركوا بالقناة واضغطوا زر ال like. اسمعوا كلامها بس لا توثقوا فيه. okay. شو؟ سمعتي ايش تقول؟ لا. سوي اطلع. خلص يعني هي واثقة. يلا اطلع. okay. okay. انا اقول اطلع الان. لا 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 لا. مبدئيا اتوقع رح تطلع الثعلب لانه ما بيعرف يقول لا حطوا like ولا حطوا subscribe، فانت حطوا like. الثعلب. bye bye. خرج الثعلب. شنو الاغنية؟ شو؟ الثعلب، شنو الثعلب؟ في اغنية الثعلب، اكتبوا لنا في ال comments، انا نسيت الاغنية، في اغنية الثعلب. الثعلب مو عارف ايش يقول لكم، like و subscribe واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. هاي كل ال YouTubers حاطينها، يعني شوف مثلا اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، لا تنسوا تضغطون. انا نسيت، شكلي مو YouTuber، من زمان ما نزلت لكم مقطع. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، اكتبوا لي توقعاتكم. انا حاسه، انا حاطه احتمالين للارنب. انا حاسه الارنب اكثر من البطريق. انا حاسه الارنب يا مصطفى يا انس. والبطريق؟ البطريق ابدا ما بيخطر على بالي، بس كمان حاسسته انه هو مشهور. الوضع كثير غريب. يا ارنب ويا بطريق. يلا. okay. سؤال، حضرت عيد ميلادي؟ نعم. okay، شنو عملت في عيد ميلادي؟ رحت شباب البيت. شنو؟ رح يعرفوا. الارنب تفضل. لا انا بقول ايش عملت في عيد ميلادي؟ حضرت اول ولا لا؟ كان عندك فعاليات حلوة. فعاليات. فعاليات فعاليات. عملنا فعاليات، عملنا فعاليات، انت عملت فعاليات، احنا عملنا فعاليات. لا لا ليش بضل يزعل؟ مين هالمشهور الشخوصي؟ ليش يزعل؟ انا شاكه فيهم هن الاثنين، حسيت الاثنين متفقين علينا. ولكم واحدة. لحظة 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 لحظة، it's okay. لا لا. وهلا هن الاثنين متفقين علينا عم يخوفونا. لا اثنينهم نفس الشخصية، يطلعوا اثنينهم اصحاب. عندكم دقيقة، okay؟ تقنعونا ان نشتري شيء، كل ال YouTuber وكل ال social media يسوون اعلانات. okay؟ نبيكم تسوون لنا اعلان. يلا. سمي المنتج، okay؟ وسوي لنا اعلان. اول شيء بدي اسمي المنتج نشيطو. okay يا جماعة الخير، انه هون منتج. لا انا مستحيل عرفت. sanitizer يعقم اليدين والرجلين. يعقم اليدين والرجلين. بس ب 99 جنيه. 99 جنيه؟ طب too much. لا لا فكرة. okay شو انا اخر شيء؟ بس ب 99 جنيه زائد مصاريف الشحن. زائد مصاريف الشحن. تفضل دورك. انا ما مش خليك 99. يلا عادي، اعلن اعلن. جايب لكم النهارده منتج خطير روعة والسعر خيال. تدرون كم سعره؟ كم؟ الأول بقول لكم ايش يسوي. هذا ترى يطلع ريحة تجنن. شوف شوفوا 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 قديش حلو. كم السعر؟ 55 درهم فقط. 55 درهم على علبة هاي السنة. لا انت برا. لا مبلا. وحاسه انه بطريق في شيء غريب، ما عرفوا ال YouTuber. رخيص جديد كلك جمال. يوم الخميس يوم الخميس. انا حاسه انه الارنب والبطريق كثير متشابهين بالشخصيات، ما في اثنين YouTubers. okay لحظة، انتم مين تتوقعون؟ الارنب. مصطفى الارنب. الارنب، انا كنت قايله الارنب، يا انس يا مصطفى، بس هلا حاسه مصطفى ولا ارنب؟ انا احس مصطفى هو البطريق. انا احس مصطفى ما درجة طويل. لا انا احسه بطريق، انا شاك بالبطريق. انا شاكه، حاسسته يعني هيك. انا ما اعرف، احس البطريق قاعد مغير اللهجة، مغير كل شيء. انا حسيته مو مصري على فكرة. تخيلوا هاي يطلع اوسي. تخيل تخيل هاي اوسي. لا هاي طول غيث بعد. لا لا اي واحد ارنب؟ لا البطريق هيك هالقد غيث؟ لا غيث اقصر. اقصر شوي؟ sorry هذا. لا لا غيث مو طول، لا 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 غيث اطول. انا شاك بالبطريق صراحة، انا شاك حيل بالبطريق، بس انتم اذا تقولون ان الارنب انا بمشي معاكم. طب بركي مو الارنب. يمشي معاك، الارنب؟ بركي مو الارنب. عادي. انت شو رايك؟ اقول البطريق. انا خليك على رايك مشان نشوف مين فينا. ما رح لازم كلنا واحد. okay شوف هلا مصطفى لانه اول شيء الحكي، كلمات كثير الحكي كثير مصطفى، كثير مصطفى. ثاني شيء الحركات، وفي رقصات سواها مثل هاي، هاي الرقصة مصطفى بيسويها دائما. خليني اسوي. شو؟ فيكم سمع عقباوي، فيكم سمع عقباوي، فيكم سمع عقباوي. هاي الحركة فيكم سمع عقباوي، فيكم سمع عقباوي. انت يلا ارنب، يلا ارنب عقباوي. عقباوي. خيكم ما بيعرفها. انت سمع عقباوي، انت سمع عقباوي. لا يا الله مصطفى. okay بطريق، هاي كان وقتك معانا. sorry بطريق، sorry بطريق، bye. انا صح احنا؟ لا هاي الجولة كثير محتارة فيها وضايعة، حاسة حالي لأنه نحن كلنا محتارين بين البطريق والأرنب. توقعنا غلط. okay بس it's okay. المشهور قدم خطوتين لقدام. المشهور جد قدم خطوتين لقدام. okay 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 okay، لا تراوينا، لا تراوينا من، لا تراوينا من، لا تراوينا، لا تراوينا من، لا تراوينا من. الأرنب لأمه اسمحي لي راح ألعب معه. يلا. okay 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 okay. alright، خلينا نتعرف على اللي ويانا اليوم، خلينا نتعرف بالصقر. صقر. yes. hi، حسيتها ماتت من الحر داخل، sorry. شنو اسمك؟ hello، معكم ماريا. اهلا ماريا. الله يسلمك، ايش رايكم؟ تمام الحمد لله. الله يسلمك وعيونك الحلوة. حبيبتي. مشهورة؟ أنا شوية، عندي 33,000 في الانستغرام، يعني 100,000 على التيك توك، يعني في طريقي. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. شكرا. خلينا نتعرف على الثعلبة. Welcome. عسلامة، متشرفة فيكم، لاباس عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير. أنا اسمي سندة ومشهورة شوي شوي، يعني مو برشا برشا. تشرفنا فيك. الضفدع، أنت شلون تفسخ يا ضفدع؟ عملية جراحية. ضفدع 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 ضفدع. شرفنا. تشرفت بيكم. شرف ال monkey. بحب يلا عادي بتصير. من الاول عرفت انك مشهور موتوا يا الارنب بقى عشان عذبنا اول يوم. لا لا لا، خلينا نشوف ال monkey. مرحبا. Hi، كيفك؟ أنا وصال من تونس. أهلا وسهلا. أنت خجولة. خلينا نروح حق اللي احنا توقعناه. تعال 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 يا بطريق. لا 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 لا، طلع البطريق. من البطريق؟ اطلع. بس من شوفي شوفي خشمه شلون صار مثل القناع. مصري. مصري. انت قاعد تتصرف نفس واحد نعرفه، والله تتصرف نفس ال YouTubers. اسمه ايه؟ انا حسيته مصطفى على برهوم على على اول شيء اوسي. هو المشكلة شو المشكلة؟ هو المشكلة الطول بس يعني. الطول يعني مصري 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 على الاخر يعني؟ مصري مصري. مستحيل يا زلمة. انت عندك علاقة في ال social media شيء؟ انا عندي نص مليون. نص مليون؟ إيه؟ Wow. خلاص هو المشهور، هو المشهور يعني. يعني احنا طلعنا غلط. على وين؟ على التيك توك؟ على التيك توك. على التيك توك. عندي على الانستغرام 100,000. حان الوقت ان احنا نشوف. اقدر اكشف عنك؟ ما اقدر اكشف؟ اقدر اكشف؟ Okay، جاهزين؟ جاهزين؟ 3 2 1. ولكم مبين مبين. لا oh my God. والله والله صدمني صدمني يعني. بس انا شاك فيه، انا شاك فيه، بس ويا والبطريق. هيو هيو انا كاتبه الارنب مصطفى يا انس، بس كتبت مصطفى اول شيء فمبين مصطفى يا جماعة. حابب اقول لكم ان شو رايكم في الفيديو؟ لا كثير حلو، مبسوطة انه فزنا، اهم شيء. شكرا للكل، شكرا لمصطفى، يعني صراحة انها والله ابدعت. في النهاية كل قنواتهم موجودة تحت، اشتركوا تابعوهم، وشكرا على المتابعة. هاي كانت حلقتنا. لا تنسوا ال like، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. فبدام حزروني بالحلقة الجاية بدي احزر مين المليونير. اتوقع انا مشيت. Who hurt you? I wonder who made you so, so mad. Tell me, where did you learn to